לציבור הנוסעים בתחנות אני מבקש להיכנס למרחב המוגן, שזה הרציפים. في بعض المناطق الواقعة في مدينة القدس نستمع إلى تفعيل صافرات الإنذار. حتى اللحظة لم نشاهد أي رصد للصواريخ الإيرانية أو لا. على ما يبدو بدأت الصواريخ الإيرانية تصل. לציבור הנוסעים בתחנות אני מבקש להיכנס למרחב המוגן, שזה הרציפים. في بعض المناطق الواقعة في مدينة القدس نستمع إلى تفعيل صافرات الإنذار. حتى اللحظة لم نشاهد أي رصد للصواريخ الإيرانية أو لا. على ما يبدو بدأت الصواريخ الإيرانية تصل. לציבור הנוסעים בתחנות אני מבקש להיכנס למרחב המוגן, שזה הרציפים. في بعض المناطق الواقعة في مدينة القدس نستمع إلى تفعيل صافرات الإنذار. حتى اللحظة لم نشاهد أي رصد للصواريخ الإيرانية أو لا. على ما يبدو بدأت الصواريخ الإيرانية تصل.